ما شاء الله تبارك الله. الرسامة حنان الراجحي مشاركة في موسم الدرعية للتمور بمجموعة من الرسومات. هذه حسابات على مواقع التواصل الاجتماعي. هذه رسمة، رسومات جميلة. حياك الله أستاذ حنان. الله يحييك يا شلونكم؟ وش الرسم عليه؟ على الكرب بنحول من لا شيء الى شيء جميل يستفيد منه الناس. طبعا بما ان احنا في التمور الدرعية، قلنا بعد نرسم على الكرب. يعني النخلة ما يرمى منها شيء، حتى أبداً. الكرب حتى الكرب يستفيد قاموا منه. يرسمون عليه، ما شاء الله تبارك إي نعم صحيح. الله. هذه بعض الرسومات الأستاذة حنان، سمو ولي العهد حفظه الله. يعطيك العافية والله يوفقك إن شاء الله. كم الرسومات هذه كم قيمتها؟ هذه مع الاطار 350. مع إطار هذا والمقاس هذه أكبر. 450 مع الاطار، اي صوره ارسمها. يعني لو جي أجل ترسمين لي. اكيد اكيد. واي واحد من الزوار يبغى رسم ترسمينه. اكيد. طبعا عندك هذا الاطار 50 50 الوان زيتيه، 50 50 الوان زيتيه، ارسمها ب 1500. هذه 1500 ما شاء الله. لحالها بورتريه يعني صوره كمان. والله يعطيك العافية ويرزقك.